فكوا الكلبشات وسلموهم الشنطه بتاعتهم. استنوا انتوا هنا. ها رؤوف، اخبار النيابه ايه؟ النيابه امرت بحبس قبضايا ورجالته 4 ايام على ذمه التحقيق. وحربي وزين؟ وكيل النيابه قرر الافراج عنهم بضمان محل اقامتهم. الواد حربي ده بسبعة ارواح، كل ما اقول حمسك عليه حاجه يطلع منها زي الشعره من عجين، مع اني متاكد انه وراه بلاوي متلتله. بس الحقيقه يا فندم ان مفيش عليه حاجه. هما فين دلوقتي؟ موجودين. نعمل اجراءات الافراج عنهم؟ انا عايز اشوفه قبل ما يمشي. حربي ولا زين؟ لا حربي. دوني لقيتيهم يا دنيا؟ لا دول لسه ما رجعوش من امبارح بالليل. دي المصيبه السوداء، هيكونوا فين بس؟ طب ما سالتيش ليه الواد بركه؟ سالت بركه وقال لي ما يعرفش عنهم حاجه. ازاي يعني ما يعرفش عنهم حاجه؟ ده هما دايما سرهم معاه، اكيد في حاجه غلط. ما اعرفش يا دعاء ما اعرفش، خلينا نستنى النهارده وبكره نسال عليهم تاني. الحقيقة انك شاطر، شاطر قوي يا حربي. الله يحفظك يا باشا. اوعى تفتكر يلا ان انا ما اقدرش الغي قرار الافراج وقعدك عندي هنا زي ما انا عايز. مش عارف ليه يا باشا سعادتك حاططني في دماغك. عشان عارفك، عارفك وعارف امثالك كويس. انا هسيبك تروح يا حربي. عارف ليه؟ لاني متاكد انك هترجع لي تاني بمصيبه قد دماغك، وساعتها مش هرحمك. هوديك في 60 داهية ومش هتشوف نور الشمس مرة تانية. مقبولة منك يا باشا، بس أنا مش هزعل من سعادتك. عارف ليه؟ لأنك صاحب فضل عليا. نعم يا أخويا؟ ما قالوا لي إن سعادتك جيت وأنقذتني أنا وزين، كان زمانك بتترحم علينا دلوقتي. شفت الدنيا غريبة إزاي؟ أبقى نفسي أخلص منك وأنا اللي أنقذك بإيديا من قبضايا. أصل أنا طيب يا باشا، طيب أوي قلب أبيض. وأم الله يرحمها دعاها قعد لي، قالت لي روح يا واد يا حربي ربنا يوقف وشك ولاد الحلال، عشان كده ربنا بعتك ليه عشان تنجدني. طب يا باشا تأمرني بحاجه تاني؟ طب بإذن الله. حربي قولنا يا باشا. الصحفيه اللي عملت معاها حديث واتنشر في الجرايد. هو سعادتك قريته؟ قريته. عملت منك بطل. اه يا فندم دي حقيقة. أنا مش عايزك تشوفها ولا تقابلها تاني يا حربي. اشمعنى يا باشا؟ دي صحافة والصحافة حرة، تقابل اللي هي عايزاه. إلا دي يا حربي. اشمعنى يعني؟ أنت تعرف اسم الصحفية دي؟ اه اسمها الأنسة أماني. أماني إيه؟ والله يا باشا بصراحة ما أعرفش يعني. أنا أقول لك. اسمها أماني حسنين المصري. ومنكم نستفيد يا باشا، واضح ان سعادتك تعرفها كويس. طبعا لازم اعرفها كويس. ما انا كمان اسمي اكرم حسنين المصري. واللعبه خير.